مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في النشرة الاقتصادية. قام رئيس جمهورية البنين توماس بونياي الأربعاء بزيارة مركب تمييع الغاز الطبيعي المتواجد بالمنطقة البتروكيميائية لأرزيو بوهران. الرئيس بونياي الذي كان مرفوقا بوزير الطاقة يوسف يوسفي ووفد وزاري لجمهورية البنين قدم له عرض حول أنشطة شركة سوناتراك ومركب تمييع الغاز الطبيعي، حيث أبرز الرئيس البنيني أنه من خلال هذا المركب الصناعي الكبير تكون الجزائر قد بدأت مسيرتها للبروز الاقتصادي وأصبحت شريكا حقيقيا في خدمة إفريقيا والعالم. في إطار سعيها لتوسيع الشراكة ودفع عجلة النمو الاقتصادي في البلاد، يواصل منتدى رؤساء المؤسسات لقاءاته مع الفعاليات الوطنية وكذا على مستوى الخارج، حيث التقى علي حداد كلا من سفيري إيطاليا وإسبانيا. مزيد من التفاصيل في هذا التقرير. بهدف خلق فرص للعمل المشترك وتوسيع شبكة المؤسسات الصغيرة والمتوسطة، نظم لقاء جمع كلا من رئيس منتدى رؤساء المؤسسات علي حداد والسفير الإيطالي ميشيل جياكوميلي. تناقش فيه المسؤولان حول إمكانية الاستفادة من الخبرة الإيطالية في عدة قطاعات منها السيارات والصناعة الفلاحية والفلاحة. Et aujourd'hui, son Excellence, il a pris conscience de la nouvelle méthode de travail dans ce pays, c'est qu'on veut passer de l'importateur vers le producteur. Et nous avons ciblé plusieurs secteurs qu'on veut développer ensemble, où les Italiens, où l'entreprise italienne viendra et s'installera dans notre pays. Nous avons ciblé le secteur automobile, le secteur agro-industriel, agriculture et d'autres. من جانبه أكد السفير الإيطالي أن القاعدة الاستثمارية 51.49% لن تشكل عائقا أمام إرادة المؤسسات الإيطالية التي تسعى للتمركز في الجزائر. La règle 51-49, c'est une règle qui a été décidée par le gouvernement algérien. Nous la respectons. C'est une règle à laquelle les entreprises italiennes doivent s'adapter. Donc c'est pas un choix. هذا واستقبل رئيس منتدى رؤساء المؤسسات علي حداد السفير الإسباني بولانكو أليخاندرو، وتناقش الطرفان حول سبل تعزيز الشراكة بين مؤسسات البلدين. تعزيز الشراكة الاقتصادية بين المؤسسات الجزائرية الخاصة والعامة مع نظيرتها من البلدان الأجنبية هي إجراءات وتدابير يقوم بها المنتدى من أجل تطوير الاقتصاد الوطني، وهذا بتقليص الاستيراد ورفع الإنتاج المحلي. خلال ندوة صحفية نظمها الاتحاد العام للتجار والحرفيين الجزائريين تحت عنوان القطاع الخاص حقائق وتحدي، اعتبر الاتحاد أن القطاع الخاص بإمكانه أن يكون بديلا للتنوع الاقتصادي في ظل انخفاض أسعار النفط وتراجع المداخيل. ما نستناوش اقتصاد يزدهر، ما نستناوش ان ديفلوبمون ايكونوميك، تنمية اقتصادية، دون إشراك القطاع الخاص، بل بالعكس الكثير من المشاكل والتخلف اللي مس الاقتصاد نتاعنا في السنوات ولا في العشريات كلها منذ الاستقلال كان بسبب أن القطاع الخاص لم يمنح له دوره كاملا. هذا وعلى هامش الندوة الصحفية أوضح طاهر بولنوار أن الأرقام التي قدمتها وزارة التجارة بخصوص تراجع عدد الأسواق الموازية أرقاما مغلوطة، داعيا إلى تقبل الأرقام الحقيقية، كما كشف أن وضع مخطط القضاء على الأسواق الموازية دون إشراك اتحاد التجار في العملية يعتبر فاشلا. احنا نقولوا المصالح وزارة التجارة الأرقام التي قدمت أو أحيانا تقدمها مصالح وزارة التجارة للأسف الشديد نعتقد في رأينا أنها تعاكس الواقع. أرقام إدارية أو أرقام بيروقراطية ما عندهاش علاقة بالواقع. من بينها اللي يقول لك ممثل وزارة التجارة أن أقضينا على 50 ولا 60% من الأسواق الموازية. أكد وزير السكن والعمران والمدينة عبد المجيد تبون أنه سيتم هدم كل البنايات غير المكتملة وغير المطابقة للقواعد العمرانية إذا لم تتم تسوية وضعيتها قبل أوت 2016.
وصرح تبون خلال اجتماع مع مديرية التعمير والهندسة والبناء أنه بعد انتهاء آجال عملية تسوية وضعية السكنات والمرافق غير المطابقة وغير المتممة فإن الدولة لن تتردد في هدم كل البنايات المخالفة. كما كشف تبون أيضا أنه سيتم قريبا إصدار منشور جديد يقضي بغلق المحلات التي تتواجد في بنايات غير مكتملة بغرض دفع صاحب البناية إلى استكمال الواجهات والتي تعد ملكية عمومية قبل وضع محلاته قيد الاستغلال التجاري. كشفت مصادر مسؤولة في الجمارك عن عملية تهريب للعملة الصعبة نحو الخارج عبر بنك خاص برأس مال أجنبي في الفترة الممتدة من 2013 و2014 قدرت ب400 مليون يورو. وقد تم الكشف عن هذه التحويلات غير الشرعية إثر عملية رقابة واسعة كانت قد أطلقتها مصالح الجمارك في إطار تصفية عملية الاستيراد التي شرعت فيها في مارس من السنة الفارطة. في هذا الصدد حدد بنك الجزائر جملة من الشروط التي تضبط عملية تحويل العملة الصعبة إلى الخارج من قبل المستثمرين الجزائريين، وذلك بوضع ضوابط صارمة لتقنين تحويل المبالغ المتعلقة بتوسيع النشاطات. أعلنت المؤسسة الوطنية للنقل البحري للمسافرين أمس عن تأجيل 5 رحلات لنقل المسافرين بسبب الاضطرابات الجوية التي تسود حاليا في البحر الأبيض المتوسط. وتم تأجيل رحلة باخرة تربط بين وهران وأليكونت بإسبانيا، بينما تم تأجيل رحلة العودة من أليكونت إلى وهران إلى الخميس 5 فبراير. كما أوضحت المؤسسة بأن هذه التأجيلات الناجمة عن الاضطرابات الجوية تمس أيضا رحلة لباخرة تصل 2 المقررة خلال هذا الأسبوع بين الجزائر وعناب من جهة ومارسيليا من جهة أخرى. وبالنظر للظروف الملاحة الخطيرة جدا السائدة خلال هذه الفترة، فإن المؤسسة الوطنية للنقل البحري للمسافرين تعرض على زبائنها إما تعويض تذكرة السفر أو التعويض عن أيام تأخر الرحلة. وقع المركز الوطني للسجل التجاري والغرفة الوطنية للموثقين بالجزائر على 3 عقود استغلال تخص اتفاقية تربط الطرفين وتسمح للموثقين باستخدام بوابة المركز الإلكترونية للقيام بإجراءات إنشاء المؤسسات. ويقوم الموثقون بموجب هذه العقود بعدد من الإجراءات المرتبطة بالتسجيل في السجل التجاري لحساب المستثمرين وأصحاب المؤسسات من خلال بوابة سجلكم الإلكترونية لمركز السجل التجاري لتزويد هذا الأخير بالمعلومات الخاصة بالمتعاملين الاقتصاديين عن بعد. نهاية نشرتنا الاقتصادية لنهار اليوم، نشكركم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء. إلى اللقاء.